نروحوا لولاية الامن. هو ما حبش يروح parce que لو كان يروح لولاية الامن يضربوه، ومن الباب يبداو يضربوا فيه parce que جزائري، ويهضروا معاه d'une façon كيما نقولوا اللي ما فيها والو، يعني les façons كارثيه. ما نطولش عليكم بزاف خوتي العزاز، الجزائري هذا راهو معايا. الشرطة المغربية شدت جزائريين واعتقلتهم في المغرب. هاد الجزائريين حسوا بالخوف والرعب نظرا للازمة السياسية والدبلوماسية اللي كاينه ما بين المغرب والجزائر. نشوفوا هذا الفيديو باش نعرفوا شنو اللي وقع بالضبط. ولكن راح يقول زوج كلمات ثلاثة، ما يهضرش بزاف، ونوريه غير النص. وغدوه ان شاء الله تاني واحد يبان، ولكن انا قلت له ما تبانش في القناة تاعي. غدوه الجمعة ان شاء الله تشوفوا معنا واش راح يصرى في ولاية الامن بمدينة الدار البيضاء. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام، لاباس خو؟ ça va الحمد لله، الله ينورك. غدوه ان شاء الله نروحوا لولاية الامن مدينة الدار البيضاء هكذا. Ça fait plaisir. شوف اللي عيط لي في القناة تاعي، بارك الله فيك. الله يحفظك. باذن الله غدوه ولاية الامن تاع مدينة الدار البيضاء ما كان والو، فيها خير وما كان حتى حاجة اللي حاد. انا قالوا لي ديروا لك les menottes، يدوك الحبس تحت الارض. يدوك الحبس تحت الارض. تحت الارض ما تزيدش تخرج كاع، يضربوك 300 سنة حبس. 300 سنة حبس، ماشي مشكل. غدوه كي نروحوا ان شاء الله لولاية نروحوا مدينة نشوفوا. الدار البيضاء، نشوفوا هاد الحاجات كاع اللي قالوهم لك الناس، ويفهموا خاوتنا اللي تشوفوا القناة تاعنا علاش exactement درت هاد la vidéo، وعلاش غدوه انا نجي معاك. كيفاش لقيت ال numéro تاعي؟ à travers la chaîne تاع اليوتيوب. اه، في la chaîne تاعك. اما من قبل كنت تايه ما على بالك. والو والله ما على بالي، مزيان تلاقيت معاك، شغل بان الضوء. فيها خير غدوه ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء خوتنا الله. العزاز، الانسان انا ما حبيتش نبينو، كي يحب يبان انا قلت c'est pas la peine تبان في القناه. نعرف بزاف امور يبان هو ما يجوش في راسو. نحافظوا toujours على كيما نقولوا الخصوصيات تاع الناس، وباذن الله غدوه الجمعة راح نروحوا انا وياه لولاية. الله يعطيكم الخير. كاش كلمة لخوتنا اللي يتفرجونا في القناه؟ الله يحفظكم كامل وربي يوفقكم ان شاء الله كامل. الله يحفظك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. دركا جينا ماشي وحدي، ما جيتش وحدي، جينا مصالح الولاية الامن تاع مدينة الدار البيضاء اللي راهي مورايا هنايا، parce que الداخل ممنوع تفيلمي و c'est interdit تفيلمي. استقبلونا استقبال ما شاء الله، بارك الله فيهم، الناس تعرف واقفة على خدمتها، استقبال l'accueil. جينا على واحد المشكل تاع واحد الجزائري اللي صرا له واحد le problème هنايا. تبعوا معنا la vidéo راكي حين تفهموا درك شوية علاش المشكل اللي جينا عليه. ولكن يعطيهم الصحة، برافو عليهم، بارك الله فيهم. هاي ليك مصلحة ولاية الامن مدينة الدار البيضاء، مصلحة الاجانب اللي متدخله الظرافه الفهامه. sincèrement خاوتي، مانيش انا نرمي الورد ولا نزكي فيهم ولا الحق يقال. ودي هي والله استقبال ما شاء الله، parce que هاد الانسان الجزائري قبل ما نجي معاه انا لهنا كان vraiment خايف، وكان vraiment داير بزاف امورات في راسو، مخلط المشاكل اللي كاينين بين البلدين. الفوق هذوك المشاكل ما يحطوهمش للتحت. الناس مستوى رفيع ما شاء الله، يعرفوا كيفاش يخدموا ويقيموا كل حاجة كي تكون في اطارك القانوني، وانسان صافي وافي. المهم كملوا تبعوا معنا la vidéo هذه خوتي العزاز، ونفسروا لكم exactement القضية تاع هذا الفيديو على هذا الجزائري اللي اليوم جيت معاه لهنا لمصلحة الامن تاع مدينة الدار البيضاء. تبعوا معنا la vidéo من الاخر تفهموا الحاجة المهمة في هذا la vidéo هذا. في هذه الحديقة الجميلة، ساحة حديقة الجامعة العربية اللي درت عليها vlog وفيديو. دوك نقعد خونا كما نقولوا راهو معايا الحمد لله، راهو تنفس كما نقولوا. دوك نقعدوا هنا ونفهمكم. Ça va؟ Ça va. لا قول لك ça va، ما تكذبش. طلع لك تلاقيت معاك. moral طلع لك تلاقيت معاك. هذاك هو حنا الصح اللي نحبوا نلحقوا نسمعوا انسان يقول هذه الكلمة، ال moral طلع لك تلاقيت معاك والحمد لله. ودوك نقعد خوتي العزاز ونفهمكم وشنو هما الاجراءات اللي قالوهم له في ولاية الامن لمصلحة الاجانب، ونقول ونعاود الحق عليه نور، برافو عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا العزاز، كما تشوف في البداية تاع la vidéo، رحنا اليوم مع واحد المواطن جزائري الى مصلحة ولاية الامن لمدينة الدار البيضاء، هذيك اللي شفتوها بالكم ما قدروش نصوروا، c'est strictement interdit، ممنوع تصور هاد الامورات، يعني ممنوعة، ونحترموا قوانين. تاع المملكة المغربيه. دخلنا لداخل، استقبلونا استقبال ما شاء الله كما قلت لكم، ربي يحفظهم وينورهم، ناس تعرف دير خدمتها، ربي يحفظهم. علاش رحت مع هذا المواطن الجزائري؟ هذا انسان مواطن جا المملكة المغربيه، او شوية كما نقولوا الكتيبة راحت، ولكن c'est un passeport algérien. خوتي العزاز، هذا المواطن الجزائري جا المغرب باش يحوس، سائح، حب يقعد شهر، عنده le retour، aller-retour على الخطوط التونسيه. فات délai تاع ال retour تاعو، علاه؟ عجباتو المغرب، قال لك ولا غنزيد نقعد، جا على شهر، قال لك ولا غنزيد. حتى وين ما كانش عارف، هو اول مرة يزور المغرب، عرف بلي عنده الحق le visa داك de rentrée تاع 90 يوم. اي جزائري يجي المغرب ما عندوش اقامه ولا ما عندوش كما نقولوا حاجة اللي تبين انه résider في المملكة المغربيه، عنده الحق يقعد 90 يوم. مغربي كذلك في الجزائر عنده الحق يقعد 90 يوم. تونسي كذلك يجي الجزائر. هذا القانون بين ثلاث بلدان، المغرب، الجزائر وتونس، عندك الحق تقعد 90 يوم. قال لك عندي 90 يوم، زاد فرح، عجبو الحال، ما كانش عارف، قال لك ولا غنزيد نريح. راح لطنجه، مراكش، شفشاون، حوس كيما حب وعجباتو، ما يقول غير الخير على المملكة المغربية وطيبة الشعب المغربي. كي جا باش يشري le billet تاعو، هذيك اليومين هذوك 3 ايام، داخل مولي من طنجه، قال لك روح نشري البي باش نهبط الجزائر، حكماتو une grippe، طاح مريض 3 سمانات، حتى لمدة 4 سمانات حكماتو une grippe، une intoxication alimentaire. ما باليش وين كلا، بالك حاجة شوية كما نقولوا ما عجبتش ال corps تاعو، طاح مريض. يعني زوج مرضات في خطره، une grippe و intoxication alimentaire، يعني تسمم غذائي. شهر ومريض، رفدوا واحد المغربي وقف معاه، الحمد لله حاجة ما خصاتو، ياكل عنده منا، ربي يبارك ما شاء الله ويكثر خير الناس في المملكة المغربية اللي عارفين بلي ناس تاع خير والله يبارك. كي جا رايح باش يشري البي تاعو، malheureusement، انا نقولها كيما نقولوا ما نخبوش، تلاقى بواحد الجزائريين اللي هما تاني جاو لهنا للمغرب. قال لهم انا حنشري البي، راني اذا عندك عندي سمانه ملي فت ال délai تاع 90 يوم، راح نشري البي باش نعاود نحبط. سولهم بنيته، هو ما يعرفش، قال لهم واش ما كاش مشكل؟ قالوا له كحلتها، كما يقولوا في المغرب، حنا نقولوا في الجزائر عميتها. قالوا له تروح ليهم المصالح الامن، من تم يدوك، يخلخلوك، يديروا لك les menottes، يقطعوا لك راسك، يضربوك، يعلقوك. السيد ما يعرفش المغرب خاوتي مع واش كاين، هو صغير في العمر، 27 سنه، يعني ما لا بالوش. يقول لك مع صح بالك غلط، بالك فت ال délai. المهم مخوه هبلوه له مسكين، ولا يروح لل commissariat باش يديكلاري، عاود يولي قاعد غير يدور وقعد هنا وياكل يشرب، كملها تحواس. قال لك انا عميتها عميتها، شغل تبانيكا، خلعوه. لقى القناة تاعي في اليوتيوب، انا مخلي الرقم تاعي، ولكن امورات هادو كما نقولوا دائما عيني هي ميزاني وداير حسابي، خليه الرقم وديما نقول نحيه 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 باش ما يصدعوليش راسي بزاف، parce que des fois تجي دير الخير يدور عليك شر، ولا الخير لازم توزنه في الوقت اللي انا فيه. عيط لي قال لي خويا العزيز، انا شفت الامل فيك، انت مقيم في المغرب، عندك قناة في المغرب، تعرف الشعب هذا، تعرف الاجراءات هنا، هاي وصرالي، هاي وصرالي، هاي وصرالي. تحملت المسؤوليه، رحت مع مصالح الامن تاع ولاية الدار البيضاء، مصلحة الاجانب، استقبلونا استقبال روعه. خوتي العزاز، الله غالب ما نقدرش نصور لكم داخل، c'est strictement interdit. بصح اذا راني نكذب كاين الله سبحانه وتعالى. تحبوا ما تسمعوا الصوت تاعو، هو دوك يهضر معاكم ويقول لكم هذيك الطريقة تاع الاستقبال. خاوتنا، يعني faut pas نخلعوا الناس، و parce que كاين مشاكل سياسيه، هذوك المشاكل الفوق بين السلطات، المعاملة تاع رجال شرطه سواء في البلدين، حتى مغربي كونش ما يصراولو في الجزائر راح يتعاملوا معه بطريقة جيده. الناس ما تخلطش شعبان مع رمضان، ما نخلطوش الحديد مع الحطب، c'est tout à fait normal. اجمل استقبال، بارك الله فيهم، يعطيهم الصحه. سولوه، داروا خدمتهم، بارك الله فيهم. نهار ثلاثه، parce que اليوم رانا الجمعه، السبت férié في المملكة المغربيه، الحد يوم عطله ثاني، والاثنين c'est le 1er janvier، c'est un jour férié. يعني نهار ثلاثة قالوا له نبعثوا ال dossier تاعك لوكيل الجمهورية ويرجعنا، يديروا له ورقة باش يقدر يروح يشري البي تاعو à l'aise ويعاود يولي للجزائر بلا ما يديروا له حتى مشكل في المطار. وقالوا له راك مهني من الشيء هذا، عندك غير شهر فت ال délai تاعك، ماشي حاجة كبيره، عطينا les preuves. عطالهم les preuves، فهمهم وين كان les réservations d'hôtel تاع وين كان مقيم، بينهم بلي كان مريض. الحمد لله ما شاء الله، هما كي شافوا قالوا له t'inquiète pas، ما كان والو، ما كان حتى مشكل. هادشي اللي يبين انه الحمد لله هذاك الشيء اللي قالوا له هذوك الناس، يقولوا لهم الله يهديكم، خلعتوا السيد، دخلتوه في مشكل غير بلسانكم، خوفتوه، ولا ما يحبش يروح لل commissariat، يقول لك فت le délai. يعني هذاك الشيء كاع كان مغاير. نطلبوا لهم ان شاء الله ربي يهديهم، والحمد لله كي اتصل بيا ورحت معاه انا باش كيما نقولوا نعطي له الضمان. والشيء اللي قلته انا كي قلت له ما تخافش وما كان حتى مشكل، شافوا هذاك الشيء قدام عيني كي دخل داخل، قالوا له ما كاين والو، هذاك الشيء تقدر تصرى عادي، عطينا غير les preuves منا وبينا والاجراءات حنا نديروهم معاك وما كان حتى مشكل. بارك الله فيهم، يعطيهم الصحة. تكون فيديو واحدة اخرى نهار ثلاثة ان شاء الله نشوفوا الاجراءات واش يقولوا وكيل الجمهوريه، وبارك الله فيهم ويعطيكم الصحة. المهم خاوتي العزاز، تحبوا هو ثاني يزيد يفهمكم وتسمعوا الصوت تاعو. شوف حبيبي ما تبان ما والو. المهم خاوتنا العزاز قلت لكم نحترموا خصوصية الناس، حاجة خفيفة ظريفة. non هاك شوف انت خويا اجراءات كيف كانت؟ الله غير احسن استقبال وحطونا فوق ريسانهم، حتى وين قال لي نزيد لك الدراهم كاع. ما تسحق ولا رانا هنا y a pas de souci، ما صرا والو عادي ولا صراحة. نشوف خلينا بالك يقول له هذا ويوري حنا واش لا رانا نوروها حنا. هذوك اللي خلعوك les Algériens، هذوك اللي خوفوك كلهم ربي كيما هادي واش ربحوا. لا ربي تروح يديروا لك يعملوا لك يربحوك يعوضوك، ما يديروا لك والو. بالعكس 20 سنة خاوتي jamais جا المغرب، ما عندوش، ماشي كيما انا ولا des Algériens واحد اخرين يعرفوا المملكة، يعرفوا السلطات كيفاش يخدموا، ولا حتى مغاربة اللي عندهم بالك اقامه في الجزائر وقدم يعرفوا السلطات الجزائرية كيفاش تتعامل معاهم. هذاك الشيء كي جيت مع انا شوية كان à l'aise، قال لي parce que عندك قناة في اليوتيوب يا خويا نقولوا ارواح ورينا وريني، قلت له ارواح نروحوا عندهم ماشي مشكل، ما كانوا عندي امور، ولكن هذا الشيء هذا خاوتي العزاز من باب الخير نديرو. علاش حبيت نوريك؟ حوس على حتى حاجة انا ال buzz ولا هذاك الشيء ما عند ربي سبحانه، كي تربح ما عند ربي، تخسر ما عند ربي. باش نبين دائما في القناة انه هاد الامورات هادو اللي الناس كثرت لهم هضره بزاف ما كاينش منهم، كلمة خفيفة ظريفة عادي، كلمة خفيفة ظريفة، احسن استقبال ولا غير حطونا فوق ريسانهم، ما داروا معايا والو، بالضحك والكسرة خلونا الجزائريين. انا قلت نلحق les menottes يفتح السيرونه يتشكك لداخل، خايف هكذا كنت داير في بالي هكذا السيرونه يرفدوه يدوه كما قالوا له. ايه تريح 3 شهور باش يهبطوا. الله يهديهم، هذا واش نقولوا لهم، يديروا لك والو عادي normal عادي. نهار ثلاثة ان شاء الله باذن الله شوفوا ال résultat. وكيل الجمهورية يدفعوا له ال dossier تاعك، يعطيك l'autorisation de quitter le territoire marocain، روح تشري البي تاعك عادي ما كاين والو وتخرج normal. هذاك الشيء اللي كنت خايف منه، لحق من المطار تخسر دراهم voilà يفوتك ال vol هذه واش ايه يروح لك ال vol باطل، تشري البي وكي تلحق يرجعوا قاعد تيزيتي. non قولها لهم كيفاش زعما انت كنت خايف تشري ال vol تاعك تخسروا ويعاودوا يحبسوك في المطار ويروح لك ال vol هكذاك وما شغل ما رحت ما قعدت. زادوا قال لك من ايوا وزيد يدوك للحبس وعام وست شهور و les menottes. والله غير الله يهديكم، والله واش ربحتوا تخلعوا في السيد عشان مسكين ثبتكم زاد قعد هنا يدور في المغرب وخايف يروح مصالح الامن، ولكن الحمد لله اليوم ربي شاف فيها. درنا ال courage خونا عادل. لا خونا عادل ربي سبحانه خويا العزيز. خاوتنا العزاز يجي الفيديو خفيفة ظريفة باش نفهموكم على القضية تاع المواطن الجزائري. في نهار ثلاثة ان شاء الله نديروا فيديو واحد اخرى وتسمعوا اخبار الخير على هاد ال jeune هذا اللي نقدروا عليه نعاونوه ونوقفوا معاه و y a pas de souci. والله ينوركم وينوركم. prochainement des autres vidéos ولا des autres vlogs، راح ندير vlog واليوم كي سمعت الحكايات.